من باب من لا يشكر الناس لا يشكر الله، أشكر الشيخ مسير بن مشعان على الهدية اللي قدمها لي، هي عبارة عن بكرة واضحة ولا هي غريبة عليه مشعان. يالله يلي كل مخلوق يرجيه، وحدك ولا غيرك عليه اعتمادي، عبد ضعيف ويرتجي فضل واليه، رزاق في الدنيا وليها المعاد. يا الشعر صرح متعبات المباني ما يعلو من حادرة كل وادي، الشعر صرح متعبات المبانيه ما يعلو من حادرة كل وادي، والشاعر اللي ما تجمل قوافيه يرتاح يجلس في مكان حادي، والشاعر اللي ما تجمل قوافيه يرتاح يجلس في مكان حادي. وانا نظمت القاف لعيون رعي شيخ اللي زادها ربي بزادي، وانا نظمت القاف لعيون رعيه شيخ اللي زاده على الطيب زادي. لو قلت قوت العماية تكفيك السابة في حر البرادي. فيحان بن زاحم هلا حي طاري راس يقود الروس ما هو قادي، فيحان بن زاحم هلا حي طاريه راس يقود الروس ما هو يقادي. ابو مفرح متعب اللي جاري قدام ربعه ما هو بشخص عادي، تندم للحين الغزال السوانيه مسبن ضعيف مهتنا بر قادي، دايم على العليا تسوق خطاويه سديد راي وفي طريق السدادي. يوم ان ولد اللاش ما حد يداني ولا فيحان ولا من العيال الشدادي، يوم ان ولد اللاش ما حد يدانيه فيحان ولا من العيال الشدادي. تكاتفوا بامره ولا حد يعاصيه، ويمناه ابو فيحان راعى المبادئ ويفرح للمعالي مضري فعله نسيه ولا يجي انتقاده. نفرح للمعالي مضريه فعله نزيه ولا يجي انتقادي. وبقول قول الحق ماني بكانيه، واللي ما يتبع كلمة الحق غادي. أنا أتزاحم كل حق انت وفي عز الرفاقة سكن عين عادي، أنا أتزاحم كل حق انت وفيه سقم عز الرفاقة سقم عين المعادي. ايوه لو يزاحم ردهم تلاقيه حر مرة لقى نص العدادي، ايوه لو يزاحم ردهم تلاقيه حر مرة لا يقنص ولا هدادي. الزاحمي لجيت في الوقت نصيه يقوم لين انه يجيبه المرادي. قلت وقول الحق ماني بكانيه، واللي ما يسمع كلمة الحق غادي. وسلامتكم. مهدي عبد الله سند قعود فحل يستاهل. قصيدة أخرى ومع الشاعر عيسى بن.